السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهارده هنعمل تربون نسائي بغرزة الباف. الغرزة جميلة جدا والتربون زي ما احنا شايفين جميل جدا في اللبس. احنا اول حاجة بناخدها دوران الراس، مقاس دوران الراس. احنا دوران الراس اللي خدناه 55 سنتي، بس عملنا الجزء اللي هو البليسيه اقل شوية، والخطوات هنشوفها في الفيديو. والغرزة الباف اللي احنا هنشتغلها النهاردة غرزة سهلة وبسيطة وان شاء الله تعجبكم. ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك وما تنسيش شير عشان الكل يستفيد. ونتابع مع بعض الخطوات والادوات. الادوات اللي احنا استخدمنا خيط ناكو فيزون. طبعا انت ممكن تستخدمي اي خيط مع اي ابرة، بس تبقى الابرة مناسبة مع الخيط. واستخدمنا ابرة رقم 5، واستخدمنا المزورة. وكمية الخيط في التربون احنا استخدمنا شلتين. والتربون ده ينفع للمحجبات وغير المحجبات، وان شاء الله الفيديو يعجبكم. اول حاجة هنعمل السطور البليسيه اللي حوالين الراس. بنشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد كده بندخل في تاني غرزة وناخد غرزة حشو، اللي بعدها غرزة حشو، وهكذا لنهاية السطر. بالشكل ده. بعد ما وصلنا لنهاية السطر هنرتفع سلسلة، وهنيجي هنا عندي حلقتين، حلقة أمامية وحلقة خلفية. زي ما احنا شايفين كده هدخل في الحلقة الخلفية وياخد غرزة حشو. الحلقة اللي بعدها غرزة حشو، اللي بعدها. انا كده شغلي في الحلقة الخلفية علشان اعمل سطور البليسيه اللي احنا شايفينها قدامنا. هاجي عند اخر غرزة واخد غرزة حشو بالشكل ده، وارتفع سلسلة واكرر الغرز بتاعتي. بشتغل في الحلقة الخلفية بالشكل ده، غرزة حشو في الحلقة الخلفية. ممكن تشتغليها بغرزة العمود او بغرزة النص عمود بالشكل ده. وصلت لاخر غرزة وهاخد غرزة حشو بالشكل ده. هرتفع سلسلة واكرر الشغل بتاعي لحد ما اوصل عند طول الراس المناسب. بعد ما بخلصها بلفها حوالين الراس. انا دلوقتي هعمل لكم مثال صغير. احنا عملنا الجزء ده وصل معانا ل45 سنتي. طبعا دوران الراس 55 سنتي، يعني انا عملت لغاية 45 سنتي الجزء ده، وهو مفروض طبعا 45 سنتي. ما شدهوش، لا سيبته مفروض زي ما هو بالشكل ده قدامنا. بعد كده هضم الطرفين على بعض بالشكل ده، واخد غرزة قصاد التانية. هدخل بالشكل ده وادخل في اللي بعدها واشتغل منزلقة، وادخل في اللي بعدها واللي قصادها واخد منزلقة، وادخل في اللي بعدها
واللي قصادها بمنزلقة. زي ما احنا شايفين كده. غرزة قصاد التانية. اخر غرزة بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هقلب الكنار بالشكل كده واخد سلسلة، وفي نفس المكان هاخد غرزة حشو، وفي كل غرزة هاخد غرزة حشو داير ما يدور بالشكل ده. غرزة حشو بالشكل ده. وصلنا لنهاية السطر، وهدخل في اول غرزة بمنزلقة بالشكل ده، وارتفع سلسلة ومد الخيط بالشكل ده عشان غرزة الباف، والف الخيط واخد اول لفة بعد الارتفاع، التانية، التالتة بالشكل ده. طبعا الارتفاع اللي هو السلسلة ومدة الخيط هعتبره معايا لفة، يبقى كده 3 لفات باللفة الاولى، يبقى 4 لفات، واخدهم بالشكل ده في لفة واحدة واخد سلسلة. وعندي هنا هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها، اخد لفة، التانية، التالتة، الرابعة، واخدهم في حلقة واحدة واخد سلسلة، واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها، اخد لفة، التانية، التالتة، الرابعة، واخدهم في حلقة واحدة واخد سلسلة. احنا دلوقتي بنعمل 4 لفات، ممكن تاخديهم 5 لفات مفيش اي مشكلة. هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها، اخد لفة، التانية، التالتة، الرابعة، واخدهم في حلقة واحدة واخد سلسلة، واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها، اخد لفة، التانية، التالتة، الرابعة، واخد سلسلة بالشكل ده لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر، وهاجي هنا فوق غرزة الباف واخد منزلقة بالشكل ده، واجي هنا في الفراغ واخد منزلقة، وارتفع السلسلة وامد الخيط بالشكل ده واخد غرزة باف. ادي كده يعتبر اللفة التانية، التالتة، الرابعة، واخدهم في حلقة واحدة واخد سلسلة، وادخل في الفراغ اللي بعده، اخد لفة، التانية، التالتة، الرابعة، واخدهم في حلقة واحدة واخد سلسلة، وفي كل فراغ هعمل كده لفة، التانية، التالتة، الرابعة، واخدهم في حلقة واحدة واخد سلسلة، وهكذا لنهاية السطر. واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، بالشكل ده لنهاية السطر. وصلنا لآخر السطر، وعندي هنا آخر غرزة هناخدها، ندخل وناخد لفة، التانية، التالتة، الرابعة، وناخد سلسلة، وهندخل هنا فوق غرزة الباف وهناخد منزلقة بالشكل ده. بعدين ندخل في الفراغ وناخد منزلقة وناخد سلسلة ونرتفع بالخيط بالشكل ده، وناخد لفة وهنحسبها التانية، التالتة، الرابعة
بالشكل ده ونقفل بسلسلة، ونكرر ندخل في الفراغ اللي بعده وناخد لفة، التانية، التالتة، الرابعة، ونقفل بسلسلة بالشكل ده، ونفضل نرتفع بالادوار لحد ما توصلي لطول التربون المناسب. زي ما احنا شايفين كده احنا ارتفعنا بالادوار، وهنشوف مع بعض قد ايه. جزء غرزة الباف 26 سنتي، 26 سنتي. طبعا ممكن تزوديه عن كده او تقللي عن كده، طبعا ده بيرجع لك. الطاقية بالكامل طولها 33 زي ما احنا شايفين كده. تلاتة وتلاتين سنتي ده طولها بالكامل. بعد كده هنجيب الخيط بتاعنا وهنقص جزء بسيط مش كتير، وهنجيب الابرة، ابرة التنظيف بتاعتنا، شايفين الفراغات اللي بين غرز الباف؟ هندخل فيها بالشكل ده، بالشكل ده زي ما احنا شايفين، كأننا بنسرج زي السراجة بالظبط كده. بندخل في الفراغات اللي بين غرز الباف لنهاية السطر. بنفضل نعمل بالشكل ده، وبعدين نضم الجزء ده كله على بعض بالشكل ده. وصلنا لنهاية السطر، وهنضم الخيط بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده، تبقى معايا بالشكل ده. طبعا اضم وبعدين هخيط من الداخل، بضم الخيط على بعضه بس ما شدش جامد عشان الخيط ما يتقطعش مني. بعد كده بدخل الخيط من جوه، واحاول انضف الخيوط من داخل التربون. وزي ما احنا شايفين كده التربون بيكون خلص معانا. على فكرة في اللبس شيك جدا وحلو قوي زي ما احنا شايفين كده، شكله شيك جدا في اللبس. والأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو، وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك وما تنسيش شير عشان الكل يستفيد. واشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.